بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم قناة موتوسيكلاوي. النهاردة هنوريلك ازاي تغير التيل بتاع موتوسيكل هوجن اف 250. وادي التيل زي ما احنا شايفينه خلصان اهوت، ومعانا التيل الجديد. العدة اللي بتحتاجها معاك: مفك عادة بتفك طبة الأمان، مفك عادة، وبعد كده إلين 5 تبتدي تفك المسمار الكاليبر اللي هو المسمار اللي ماسك التيل. بعد انت في ساعات بيبقى قافش، تحاول معاه بالراحة كده وتسايسه. وبعد كده في مسمار 12 بتحله اللي هو ماسك الماستر في القعدة، تحل المسمار ده برضه واحدة واحدة سهل، مفيش فيه مشكلة، وترفع الماستر لفوق هتلاقي التيل طالع معاك بكل سهولة، مفيش أي مشاكل. بعدين بتجيب التيل الجديد، تأكد طبعا على السوستة أو الصاجة اللي هي بتبقى راكبة على الماستر ديت، لازم تكون موجودة عشان دي التيل بيقعد عليها من الناحية التانية. ولازم تكون مرجع البستن في الكتلة قبل ما تركب التيل الجديد. تركب البنز الأولاني اللي هو الثابت اللي متفكش، بعدين بتعاد التيل مكانه وتنزل عليه بالماستر بكل سلاسة. لو الجلبة دي ضايقتك بتطلعها برا وتنزل بيه كده اهو، وبتدي المسمار حتة شحم، حاجة بسيطة خالص عشان يبقى ناعم معاك وتقفل وتقرط على المسمار. وبعدين تركب طبة الأمان واحدة واحدة، تشد عليها. وبعد كده المسمار 12. موضوع بسيط وسهل جدا، مش محتاج ان انت تروح عند صنايعي يعملهولك، ممكن تعمله بنفسك عادي بأدوات بسيطة يعني. وتقرط على المسامير. واهم حاجة بعد كل ده ان انت متنساش تحضر فرامل، لازم تتأكد ان الفرامل حضرت واشتغلت معاك. ولو عايز نوريك اي طريقة اي حاجة تانية اكتب لي تعليق.